شبعانه لان شعبهم كلها شبعان. كان العراق الما شبعان، العراق الما التاهوات والبي امات ال 25 و 26 تارسه بغداد، اللكززات ولا ذني شو اسمهن الرانج روفرات والسيارات تارسه بغداد. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هذاك اليوم خذانا ابو زهراء قال خل اخذكم اسحركم برا. يما رحنا نتسحر ب 12 بالليل، يما طلعنا بالثنتين من المطعم، يما يا يما يمتى نوصل للسيارة ونجي. والله العظيم الشارع سيارات ما شايفة مثلها، سيارات ما شاء الله كلها اخر موديل. تردين لك سيارة مو اخر موديل، كلها اخر موديل بالعافية. كان العراق الما شايف، العراق الشبعان عمي بالقرآن. العراق من سنة 70 و80 و90 وال2000 وال2000 وابوي احنا العراق وين ما تدبينهم تلقينهم كلهم كشاخة. روحي لألمانيا تلقين العراقيات والعراقيين كلهم كشاخة، ما يصعدون إلا سيارات آخر موديل. تعالي لأمريكا هسه، أمريكا تشوفين العدة شركات ومصانع ومعامل طبيعي. وتعال شوف العراقي سيارته بي ام تصرف بنزين، ومرته لابسه الذهب كله، نسوانهم لابسات الذهب والالماس ويلبسون كله ماركات، البدي ماركة والشورت ماركة والحذاء ماركة والعطر من يمر العطر يفحفح تفحفح. عم العراقيين كشاخين بكل مكان. روحي لاي دولة وشوفي لك عراقي، اذا لقيتي لك عراقي مبهدل قولي ابويا كلهم مش حالاتهم. والله العظيم هم العراقيين قامت الساعة كشاخين، نزاكه وكشخه وثقافة. ترى هي الثقافة منين طلعت؟ هي الثقافة طلعت منين؟ من بغداد. ثقافة منين؟ مو من بغداد، بغداد يعني اقصد من العراق. الثقافة، الحضارة كلها منين؟ من العراق. عمي علي كيف كان؟ مكان ما من تشوف الكن وحدك كاشخه مبدله، يا زينك يا حلوك ام زهراء اليوم مبدله ما شاء الله ما شاء الله. عين الحارة باردة وعين الحسود فيها عود. ان شاء الله. شنو هالثوب الحلو، شنو هالطلعه، شنو هالطله، شمالكن دخيلك ربي، شنو على كيفكن.